مرحبا بكم في فيديو جديد ودرس جديد دائما على قناتكم ليكونوميست ماروكان. دائما مكملين في الشابتر نيميرو 3 اللي هو لاناليز بار لي راسيون. بعد ما شفنا لي راسيون دو ستركتور فينونسيير، شفنا لي راسيو دو رونتابيليتي اي دو ليكيديتي، شفنا لي راسيو دو برودكتيفيتي اي دو جيستيون. دونك دابا في لافان ديال هاد الكور هذا ولا هاد الشابتر هذا غادي نديرو غير واحد ليكزومبل، باش نعرفوا كيفاش نديتيرمينيو يعني اون كالكول ولا اون شيفر هاد لي راسيو هادو دو ستركتور دو رونتابيليتي دو ليكيديتي اي دو برودكتيفيتي. دونك على بركه نبداو ليكزيرسيس ديالنا ولا غير ليكزومبل هذا بليتو في لي بروشان سيونس ان شاء الله غادي نديرو لي زيكزيرسيس، مي هذا غير اكزومبل بحال دابليكاسيون. دونك ليكزومبل ديالنا هو هذا، عندنا la société Safa met à votre disposition les informations suivantes بالنسبة للاني 2018. عندنا البيلون كوندونسي بطبيعة الحال لأن غنشوفو غير لي ماس فيه. دونك البيلون كوندونسي ديال 31 12 2018. عندنا لاكتيف اموبيليزي هو 525,000، ستوك 43,000، كريونس 33,850، ولا التريزور اكتيف فيها 7,200. بالنسبة للباسيف عندنا لي كابيتو بروبر، لي دو فينونسمون، لي ديت اكور تيرم بطبيعة الحال، والتوتال ديال لاكتيف هو 610. بطبيعة الحال ديال الباسيف تا هو غيكون كيساوي 610. عندنا دي زانفورماسيون كومبليمونتير، عندنا لو شيفر دافير اور تاكس، عندنا الفالور اجوتي، عندنا لامبو اي تاكس، عندنا لي شارج دو بيرسونيل، عندنا ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون، عندنا لي شارج فينونسيير، عندنا لي زامبو سور لي سوسيتي، عندنا الريزولتا نت ديال 2018، عندنا لا كاف اللي هي لا كاباسيتي دو تو فينونسمون، عندنا لي ديفيدوند ديستريبيي في 2018 اللي هما 45,000، وعندنا البوزوان اون فون دو رولمون اللي هو 27,960. دونك لو طرافاي افير ديالنا ديال هاد ليكزامبل شنو هو؟ هو نكالكيليو ونكومونطيو. دونك نديرو لي كالكول ومن بعد نديرو لي كومونتير. دونك اول كيستيون هما نديتيرمينيو لي راسيو، نكالكيليو لي راسيو دو ستركتور فينونسيير، نكالكيليو لي راسيو دو رونتابيليتي، on calcule les ratios de liquidité et les ratios de productivité. Donc نمشيو لا كوريكسيون ديالنا. دونك شنو هما بعدا لي راسيو دو ستركتور؟ عندنا كما قلنا كاينين 4، عندنا ديال الفينونسمون بيرمانونت، عندنا ديال l'autonomie financière، عندنا لا solvabilité générale، وعندنا لا capacité de remboursement. دونك هادو هما لي راسيو دو ستركتور فينونسيير اللي شفنا في الكور، اللي هما هادو هما الفينونسمون بيرمانونت، l'autonomie financière، la solvabilité générale et la capacité de remboursement. ها هما هاد لي زابريفياسيون، ها هما هنايا مكتوبين لتحت. هي فينونسمون بيرمانونت، هاهي solvabilité générale, les capitaux propres, le total de l'actif, dette de financement, l'autonomie financière, la capacité de remboursement, l'actif immobilisé, total de dette, la CAF, la capacité d'autofinancement. حيت هنايا في الطابلو كما كتشوفوا هنايا ملي كنجيو نكالكوليو هاد لي راسيو دو ستركتور فينونسيير كنخدموا بهاد لي زابريفياسيون. هاد لي زابريفياسيون هما هادو، هي ديال السينيفيكاسيون ديالهم. دونك هنا الفينونسمون بيرمانونت شنو كتساوي؟ شنو لقيناها كتساوي؟ هي الفينونسمون بيرمانونت على لاكتيف ايموبيليزي. هذه هي لا فورمول باش نكالكوليو هذا الراسيو ديال الفينونسمون بيرمانونت اللي شفنا في الكل. فينونسمون بيرمانونت على لاكتيف ايموبيليزي، كنشدو كنديتيرمينيو هذا، كنجيبو لي مونطون ديالنا من لي دوني. ها هو راه عندنا الفينونسمون بيرمانونت شحال كيساوي؟ هو الكابيتو بروبر اللي هي 541,740 زائد لي ديت دو فينونسمون. دونك هذا هو الفينونسمون بيرمانونت، التوتال ديالو هو هذا مقسوم على لاكتيف ايموبيليزي. لاكتيف ايموبيليزي في البيلون كوندونسي عندنا هو 525 و 660,000، دونك كتسوى 1.07. دونك لو كومونتير على هذا الريزولتا لقيناها سوبيريور ا 1. دونك شنو كيعني هذا؟ ان لونتربريز عندها واحد ليكيليبر فينونسي. سافو دير شنو؟ سافو دير انها قادره تفينونسيي، قادره على الفينونسمون ديال هاد الباسيف، يعني لاكتيف قادر انه يفينونسي لنا الباسيف ديالنا. دونك عندها واحد ليكيليبر فينونسي. دونك بالنسبه للراسيو الثاني اللي هو لوتونومي فينونسيير. لوتونومي فينونسيير كيفاش كنحسبوها؟ هي لي كابيتو بروبر على الفينونسمون بيرمانونت. لي كابيتو بروبر على الفينونسمون بيرمانونت. لي كابيتو بروبر شنو عندنا؟ هما 541، هو 541,000 مقسوم على لي فينونسمون بيرمانونت. فينونسمون بيرمانونت هي الكابيتو بروبر بلس لي ديت دو فينونسمون. دونك هنايا شنو تيعني هادشي؟
ان لونتربريز ديسبوز دون لارج اوتونومي فينونسيير، عندها واحد لوتونومي فينونسيير تبارك الله. علاش؟ لانها قادره لي كابيتو بروب قادرين يمولوا هاد الفينونسمون، يعني فينونسمون بيرمانونت. علاش؟ لانهم كتر من 0.5، يعني كتر من 50%. حنا عندنا هنا 96%، يعني لي كابيتو بروب كيشكلوا كتر من 50%، يعني يشكلوا 96% من الفينونسمون بيرمانونت كامله. دونك لي كابيتو بروب كاينين. دونك عندنا واحد لوتونومي فينونسيير. بالنسبه للراسيو الثالث اللي هو لا سولفابيليتي جينيرال، كيفاش كنحسبوه؟ هو التوتال ديال لاكتيف على توتال ديال لي ديت. التوتال ديال لاكتيف هو 610,000، والتوتال ديال لي ديت شنو هو؟ لي ديت دو فينونسمون زائد لي ديت ا كور تيرم. دونك هنا لقيناه 8.91. دونك هنا لونتربريز هنا بوسيد اون بون سولفابيليتي جينيرال، يعني عندها واحد القدره على سميتو على الاداء، باش انها توفي لي زونغاجمون ديالها وتونوريهم. دونك عندها لارجومون واحد لا سولفابيليتي. دونك عندها يعني تبارك الله عندها لا تريزوري سميتو يعني التوتال ديال لاكتيف كبير بزاف. دونك هنا بالنسبه للراسيو الثالث اللي هو لا كاباسيتي دو رومبورسمون، القدره على الاداء، شنو كيساوي؟ هو لو ديت دو فينونسمون على لا كاباسيتي دو فينونسمون. دونك هي لونتربريز هنا اي كابابل دو رومبورسي، لونتربريز راها كابابل باش انها ترومبورسي داك لي ديت ديالها باياش؟ بلا كاف، يعني لا كاف قادره انها تخلص لي ديت دو فينونسمون. دونك نمشيو لي راسيو اللي هما لي راسيو دو غونطابيليتي. دونك دابا شفنا لي راسيو دو ستركتور فينونسيير، دابا لي راسيو دو غونطابيليتي. لا راسيو دو غونطابيليتي كما قلنا راه معروفين، كاين لا راسيو دو غونطابيليتي كوميرسيال، كاين لا غونطابيليتي ايكونوميك، وكاين لا غونطابيليتي فينونسيير، اللي هما هادو. ها هي لا غونطابيليتي كوميرسيال، لا غونطابيليتي ايكونوميك، لا غونطابيليتي فينونسيير. لا غونطابيليتي كوميرسيال كتساوي ليكسيدون بريت ديكسبلوطاسيون على لو شيفر دافير اور تاكس. ها هما لي مونطون ديالنا كنجيبوهم. دونك شحال لقيناها كتساوي؟ هي 0.24. دونك 24%، يعني لو شيفر دافير كيشكل 24% من ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون. ها هي فوالا هادشي اللي قلنا هو اللي كاين هنايا دونك في الكومونتير. بالنسبه لا غونطابيليتي ايكونوميك كناخذوها ليكسيدون بروت، يعني الكروندور ديالنا شنو هما ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون على ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون على لاكتيف ايكونوميك. ها هي لاكتيف ايكونوميك. دونك كنجيبو غير يسوفي باش نجيبو لاكتيف ايكونوميك. لاكتيف ايكونوميك شنو قلنا كيساوي؟ هو 525 اللي هو دونك لاكتيف ايكونوميك. بالنسبه نجبدوا لي دوني بعدا، لاكتيف ايكونوميك هو كيساوي هو لاكتيف امويليزي هي 525,000 زائد اش؟ زائد البوزوان اون فون دو رولمون اللي كنعتبروه هو لو كو دو برودكسيون. دونك هي 27,860 اللي هي البوزوان اون فون دو رولمون. دونك هنايا شنو كيشكل لاكتيف امبويزي؟ كيشكل 33% مناياش من ليكستندون بروت ديكسبلوطاسيون، يعني لا غونطابيليتي ديال لي كابيتو انفيستي كتشكل 33%. يعني داك الكابيتال اللي انفيستيناه اللي هو كيشكل هنايا لاكتيف امبويزي كيمثل 33%. دونك لا غونطابيليتي ديالو 33%. دونك هنايا بالنسبه لا غونطابيليتي فينونسيير. دونك شنو هي لا غونطابيليتي فينونسيير؟ شنو هي لا فورميل ديالها؟ لا غونطابيليتي فينونسيير هي ريزولتا نت على لي كابيتو بروبر. ريزولتا نت اللي هي على لي كابيتو بروبر. دونك هي شحال لقيناها كتساوي هنا 13%، يعني لي كابيتو بروبر كيشكلوا 13% من ريزولتا نت. دونك لا غونطابيليتي فينونسيير هنايا هي 13%، حيت لي كابيتو بروبر كيشكلوا لنا 13% من ريزولتا نت. دونك الريزولتا نت كتشكل لنا 13% بلوتو، الريزولتا نت كتشكل لنا 13% من لي كابيتو بروبر. دونك لا غونطابيليتي فينونسيير هي 13%، بحال داك لي كابيتال اللي انفيستينا اللي هو لي كابيتو بروبر يلاه عطانا 13% من الريزولتا، يعني حققنا فيه 13% من الريزولتا. دونك هذا بالنسبه لي راسيو دو غونطابيليتي. دابا غادي نمشيو نشوفوا راسيو دو ليكيديتي، يعني لا السيوله هي لا ليكيديتي. دونك شنو هما لي راسيو اللي عندنا في لا ليكيديتي؟ دونك عندنا
ليكيديتي جينيرال، ليكيديتي ريدويت و ليكيديتي ايميديات. بالنسبه لا ليكيديتي جينيرال، لا ليكيديتي جينيرال هي هذه، دونك هي لاكتيف سيركولون على ديت ا كور تيرم. يعني شحال كيشكل لاكتيف سيركولون من لي ديت ا كور تيرم. واش لاكتيف سيركولون يقدر يخلص لنا لي ديت ا كور تيرم ولا لا؟ شحال لقينا 1.7. صافي دير لاكتيف سيركولون كيشكل واحد، يعني راه كيشكل تقريبا هنا واحد ونص ولا اكثر غادي لجوج من بحال كيذوب لينا لي ديت ا كور تيرم. صافي دير شنو؟ صافي دير ان لاكتيف سيركولون كابابل باش انه يخلص لنا هاد لي ديت ا كور تيرم. دونك هي هادي. دونك بالنسبه لليكيديتي ريدويت، يعني شنو كنديروها؟ ليكيديتي ريدويت هو لي كريونس زائد لا تريزوروري اكتيف مقسوم على لي ديت ا كور تيرم. يعني هنا ما كناخذوش لاكتيف سيركولون كامل، كنحيدو منه لي ستوك، كناخذو غير لي كريونس بلس لا تريزوري اكتيف. دونك شحال غادي يشكلوا لنا؟ واش يقدر يخلصوا لنا لي ديت ا كور تيرم ولا لا؟ لقيناهم كيساويو 83%. يعني لي كريونس بلس لي تريزوري اكتيف كيشكلوا 83% من لي ديت ا كور تيرم. يعني يقدروا يخلصوا لنا لي ديت ا كور تيرم في حدود 83%. دابا لا ليكيديتي ايميديات، واش نقدروا نخلصوا ايميدياتمون هادوك لي ديت ا كور تيرم ولا لا؟ بداك لا تريزوري ديالنا اللي عندنا لا تريزوري اكتيف على لي ديت ا كور تيرم. يعني داكشي اللي عندنا في لاكيس وفي لابونك واش يقدر يخلص لنا سور بلاص هادوك لي كور لي ديت ا كور تيرم. دونك هنا لقينا كيساوي 14 0.14. يعني لا تريزوري كتشكل 14% من لي ديت ا كور تيرم. يعني تقدر تخلص 14% من لي ديت ا كور تيرم. دونك هادو هما لي راسيو ديالنا. دونك سالينا هاد ليكزامبل هذا، لا بليتو سمحوا لي مازال هنايا لي راسيو دو برودكتيفيتي اللي مازال ما شفناهمش. دونك لي راسيو دو برودكتيفيتي قلنا كاينين 5 ديال لي راسيو كاينين في لا برودكتيفيتي اللي شفنا. دونك كاين الراسيو ديال البيرسونيل، كاين الراسيو ديال ليتا، وكاين الراسيو ديال لي بريتور، وكاين الراسيو ديال لي زاكسيونير، وكاين الراسيو ديال لونتربريز بحد ذاتها. دونك بالنسبه للراسيو دو بيرسونيل شنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا لي شارج دو بيرسونيل على لا فالور اجوتي. يعني شحال كيشكلوا هاد لي شارج دو بيرسونيل بحكم حنا كنديتيرمينيو هنا البار ديال البيرسونيل. يعني شحال البار ديال البيرسونيل ولا لي شارج ديال البيرسونيل بارابور لداك لا فالور اجوتي. دونك هنا كتشكل 45%. دونك هنا لا بار ديال البيرسونيل في لا فالور اجوتي كيساوي 45%. دونك بحال الا داك لا فالور اجوتي اللي حققنا راه فيها لي شارج ديال 45%. بالنسبه دابا لابار ديال ليتا، لابار ديال ليتا كيفاش كنحسبوه؟ هو لامبو سور لي ريزولتا لا ليس بلس لي زامبو اي تاكس مقسوم على لا فالور اجوتي. يعني شحال هادوك لي زامبو هاد ليس بلس لي زامبو اي تاكس شحال كيشكلوا من لا فالور اجوتي؟ كيشكلوا 18%. دونك 18% من لا فالور اجوتي اي بيي ا ليتا. دونك 18% من داك لا فالور اجوتي اللي تحققت كتخلص بها ليتا على شكل دي زامبو. دابا لي بريتور ولا لي بنك بصفه عامه، دونك اللي كيعطيو المانحين ديال القروض. دونك شنو الراسيو ديالها؟ هي لي شارج فينونسيير على لا فالور اجوتي. يعني لي شارج فينونسيير شحال كيريبريزونطيو من لا فالور اجوتي. دونك 0.15 يعني بحال 1.5%. دونك البار ديال لي بايور دو فون كيشكل 1.5 من لا فالور اجوتي. بالنسبه لي زاكسيونير ولا المساهمين ولا اصحاب راس المال، يعني المساهمين في راس المال. دونك لي ديفيدونت على لا فالور اجوتي، شحال ديال لي ديفيدونت ولا لا ريميراسيون ديال هاد لي زاكسيونير كتشكل من لا فالور اجوتي، كتشكل 0.15. دونك 15% لي زاكسيونير غوسواف، يعني كياخذوا كوم ريميراسيون 15% من لا فالور اجوتي. بالنسبه لونتربريز ولا البار ديال لونتربريز هي لوطو فينونسمون على لا فالور اجوتي. يعني شحال لوطو فينونسمون كيشكل من لا فالور اجوتي. دونك شحال كيبقى لونتربريز كوم اوتو فينونسمون؟ دونك هي 0.25%. دونك بحال 0.25. دونك 25%. دونك لو ان كار ديال لا فالور اجوتي هو اللي كيبقى l'entreprise. دونك خلصنا لي زاكسيونير، لي بريتور كوم شارج فينونسيير، ليتا كوم امبو، والبيرسونيل كوم شارج بيرسونيل. دونك كيبقى لونتربريز لو ان كار اللي هو 25% من ديك لا فالور اجوتي اللي تريزات على العموم. دونك حتى لهنا سالينا ليكزامبل ديالنا. في لا بروشين سيونس ان شاء الله غادي نديرو ليكزيرسيس الاول في هذا الشابيتر ديال الاناليز بار لي راسيو. شكرا على التتبع ديالكم والسلام عليكم.